نحث الخطى نحو درب الجنان ونرسم دربا للقيا الرسول. أخذنا طريقا نريد الحياة لنضمن فيه العلا والوصول. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، هدانا لدينه القويم ومن علينا بأن جعلنا أمة وسطا هي خير أمة أخرجت للناس. وأصلي وأسلم على خير مبعوث لخير أمة، نبي الهدى والرحمة، الذي تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، حياكم الله أيها الأحبة في روضة من رياض الجنة وفي مجلس من مجالس الذكر. يقول نبيكم صلى الله عليه وآله وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة وذكرهم الله في من عنده، ويقال لهم في آخر المجلس: قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. فنسأل الله عز وجل بمنه وكرمه وجوده أن يجعلنا وإياكم من الذاكرين ومن الشاكرين له سبحانه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. إخواني في الله، من استقرأ شريعة الإسلام في الحرص على وحدة الكلمة وتآلف القلوب ولم الشمل ووحدة الصف والتحذير من الاختلاف والفرقة، تبين له تلك العناية البالغة في هذا الجانب كي تقوى الأمة ويتحقق عزها ويدوم أمنها واستقرارها، ولا يستطيع الأعداء نيل بغيتهم منها. فوحدة الصف وتآلف القلوب ولم الشمل ووحدة الكلمة من أهم مقومات هذا الدين العظيم ومن الدعائم الأساسية لهذا المجتمع، لأن به تتحقق مصالح الدين والدنيا ويتم التعاون والتناصر والتعاضد. فربكم جل وعلا يقول: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. والله عز وجل يقول: إنما المؤمنون إخوة. إخواني في الله، اعلموا علم اليقين أنه لن يأتي نصر على الأعداء إلا بعد أن تتوحد هذه الأمة على منهج الكتاب والسنة وتقف صفاً واحداً خلف ولاة أمورها في مواجهة الأفكار المنحرفة ومواجهة أهل البدع والأهواء. أدعوكم لأن تتأملوا في قول ابن القيم رحمه الله في منهج الوسطية، واعلموا حينها حفظكم الله أن هذه الأمة لها سماتها البارزة بين الأمم، وأن الله عز وجل شرفها بأن جعلها أمة وسطا وجعل منهجها منهج وسطي، وتشريف من الله عز وجل بأن أثنى عليها في كتابه فقال: وكذلك جعلناكم أمة وسطا. فهي الأمة الوسط بكل معاني الكلمة، شرفاً وإحسانا وفضلاً وتوازنا واعتدالاً وقصدا وعقيدة ولفظا وشريعة ومنهجا وموقعاً تاريخيا. ابن القيم رحمه الله يقول:
دين الله وسط بين الغالي فيه والجافي عنه، وخير الناس النمط الأوسط الذين ارتفعوا عن تقصير المفرطين ولم يلحقوا بغلو المعتدين. وشريعة الوسطية أو المنهج الوسطي التي جاء بها الإسلام إنما جاءت حفظكم الله لتحقيق مبدأ التوازن الذي تقوم عليه سنة الله في خلقه وفق نظام رباني وشريعة ومنهج إلهي وحكمة إلهية وتقدير مسبق وثوابت وسنن لا تبديل لها. فإذا فقدت الأمة ذلك كله مالت مع الأهواء وأصبحت إما إفراطا أو تفريطا. فإذا أردنا بارك الله فيكم أن نحقق منهج الوسطية في حياتنا فعلينا أولاً أن نتمسك بكتاب ربنا عز وجل، ومن ثم نتأسى بسنة نبينا صلى الله عليه وآله وسلم، فهما الواقيان بإذن الله عز وجل من الوقوع في الخطأ والزلل والخروج عن الصراط المستقيم القويم الذي ارتضاه الله عز وجل لعباده وارتضاه نبيه صلى الله عليه وآله وسلم لأمته. إخواني في الله، من ثم ذلك كله تأصيل مفهوم وعدل وسطية الإسلام بين جميع فئات المجتمع والعمل على تطبيق منهج الوسطية في جميع حياتنا وجميع تعاملاتنا، وأن نحذر كل الحذر من الاتباع للفرق المنحرفة أو أي بدعة من البدع. فأنتم أمة التوحيد، أمة لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وأنتم أمة الدليل، لا تعملون بأي عمل إلا بدليل إما من الكتاب أو السنة. نسأل الله العظيم بمنه وكرمه وجوده أن يجعلنا وإياكم من عباده المتقين، وأن يمن علينا وعليكم بالأمن والأمان والسلامة والإسلام، وأن يحفظ بلدنا هذا خاصة وجميع بلاد المسلمين، وأن يجعلنا وإياكم ممن اتحدت كلمتهم ولم شملهم وتآلفت قلوبهم، إنه سميع جواد كريم. وأشكركم على حسن استماعكم وإنصاتكم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نحث الخطى نحو درب الجنان ونرسم دربا للقيا الرسول، أخذنا طريقا نريد الحياة لنضمن فيه العلا والوصول.